يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم إن شاء الله رح تكون من الوصفات السهلة والشهية. اليوم رح نعمل مع بعض بريوش النوتيلا، ورح نعمل بعجينة قطنية رائعة. وصفة مميزة، تابعوها معي وتعالوا نشوف طريقة العمل. في البداية هون رح نحتاج كاس من الحليب السائل، لازم يكون عنا دافي. رح نحتاج كمان هون نص كاس من الزبدة 100 جرام، لازم تكون عنا سائلة. رح نحتاج حبة من البيض تكون عنا بدرجة حرارة المطبخ. عجينة البريوش هي عجينة حلوة. رح أحط هون 3 ملاعق كبار من السكر ومعلقة كبيرة من الخميرة. رح أستخدم هون الشبك ورح أخفقهم كثير منيح مع بعض حتى تتجانس عندي كل المكونات. هيك عندي الخليط جاهز، بتركه من 5 دقائق ل10 دقائق حتى تفور الخميرة. لازم نتأكد عنا إنه الخميرة فارت قبل ما ننزل الطحين. رح نحتاج هون 2.5 من الطحين. أنا هون حطيت 3، الكاس الثالثة ما حطيتها كلها. رح نحتاج معلقة صغيرة من البيكنج باودر، ربع معلقة صغيرة من الملح. مكونات العجينة عندي جاهزة. رح أستخدم هون مضرب العجين. نستمر في العجن حتى تتشكل معنا عجينة طرية متماسكة. رح أحكي بالنسبة للعجينة ما تشدوها كثير بالطحين، تكون معكم طرية أفضل. هيك عندي العجينة جاهزة. رح أرجع هون أعجنها شوي في إيدي، بعديها بلمها بحطها بصحن نظيف وبغطيها وبتركها حتى ترتاح. أكيد هاي الوصفة ممكن تعجنوها على إيدكم. هون رح أغطيها حتى ما ينشف معنا وجه العجينة. طبعا هون زي ما حكيت لكم أنا تركتها ترتاح ساعة. بعد الساعة هيك عندي العجينة جاهزة. عجينة ناعمة قطنية من البيض اللي احنا استعملناه، من الحليب السائل، من الزبدة. هاي كلها مكونات بتعطينا عجينة قطنية ناعمة. رجعت عجنتها هون، طلعت الهواء منها، وهلا هون رح أقسمها. رح أعملها على 4 أقسام، 4 كرات، يعني هون رح نعمل 4 طبقات. بعد ما نشكلهم على شكل كرات رح أرجع هون أريحهم مدة 10 دقائق، بعديها بشتغل فيهم. بناخذ الكرة بنفردها. طبعا هون عنا العجين لازم يكون معنا شوي رفيع، بس ما يكون معنا رفيع كثير. رح أورجيكم إياها. هيك عندي ممتازة. أنا هون رح أحطها بصينية مفروشة ورق زبدة. طبعا دهنت الصينية بكمية بسيطة من الزيت النباتي حتى يمسك ورق الزبدة عليها. وبالنسبة للحشوة هون أنا رح أستخدم النوتيلا. أكيد ممكن تستخدموا أي نوع شوكولاتة أنتو بدكم إياه. أنا هون حطيت بكل طبقة معلقتين كبار. بفرد الشوكولاتة وبحاول إنها ما توصل على الأطراف. هيك عندي تمام. هلا هون رح أحط الطبقة الثانية نفس الطريقة. طبعا لما نيجي نحطها بنحطها في البداية على الأطراف، بعديها بنثبتها، وبهيك عبين ما نخلص كل الطبقات. رح أحكي هون عن الطبقة الأخيرة. أكيد ما بندهنها بالشوكولاتة، بنحطها زي ما هي. رح أحكي عن الحشوة. في حال مش متوفرة عندكم النوتيلا أو أي نوع شوكولاتة، ممكن تستخدموا حشوة السينابون، كمان بتعطي نكهة كثير طيبة. وبين الطبقات بتحطوا البندق المطحون، بيعطي نكهة مميزة. هاي عندي هيك الطبقة الأخيرة. بسكر الأطراف كثير منيح. وهلا هون رح أبلش بالتقطيع. طريقة التقطيع كثير حلوة وسهلة. نستخدم أي صحن صغير أو أي كاسة عنا. في البداية بقطعها على شكل زائد، وبعديها هون كل قسم بقطعه بالنص. حاولوا إنها السكينة تكون معكم شوي حادة. وكل قسم هون برجع بقطعه بالنص. ناخذ الطرف ومنلفه بهاي الطريقة. طبعا هون أنا لفيته 3 مرات، ومنثبت الأطراف كثير منيح. بنشتغل كل جزء بهاي الطريقة حتى نخلصها. طريقة الشغل كثير ممتعة وحلوة. وهيك عندي صارت جاهزة. هون أنا رح أتركها ترتاح مدة 10 دقائق، بعديها بدخلها الفرن. طبعا هون قبل ما أدخلها الفرن رح أدهن الوجه.
بالنسبة للوجه هون أنا رح أدهنه بصفار البيض بمعلقة كبيرة من الحليب السائل ونص معلقة من الفانيلا البودرة، ممكن تحطوا الخل الأبيض. بدهنها كثير منيح وبعديها رح أدخلها الفرن. بالنسبة للفرن رح يكون عنا على درجة حرارة 200. الخبز عنا رح يكون في البداية من تحت، وأول ما تبلش تاخد معي لون من تحت لون ذهبي بشغل الشواية من فوق. هون أنا حطيتها على الرف الوسط والشبك. أول ما طلعتها من الفرن هون غطيتها بقطعة قماش، تركتها مدة 10 دقائق، بعديها قدمتها. هون طيابتها إنه نقدمها وهي سخنة، طبعا وهي باردة كمان طيبة، بس الأطيب إنها تتقدم وهي سخنة. ما شاء الله طعم بجد شهي، قطنية من جوا، وصفة سهلة وبسيطة وشهية كمان. بتمنى كثير إنها عجبتكم، وبتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم القناة والاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة، ويعطيكم ألف عافية.